السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطفال الحلوين، النهاردة إن شاء الله أهلا بكم. هلو، معاكم ميس زينب إنجليش. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هناخد إنجليش ألفابيتا ساوندز، reading and writing، وحروف اللغة الإنجليزية. وقلنا لازم نعرف في أول حاجة four things، 4 أشياء عن الحروف الألفابيتا، وهي اسم الحرف، صوت الحرف، حجم الحرف، اتجاه الحرف. وان شاء الله نعرف ازاي نكتب الريدنج، نقرا الحرف، ورايتنج نكتب الحرف، ساوندز صوت الحرف ازاي. معانا اول حاجه ا ده كده اسم الحرف. عايزه اقول لكم في الاول خالص، الحروف ليها اسم وصوت، وازاي وحجمه ليها صوت زي اي حاجه مالينا في الكون كله، فيها في الدنيا ليها اسم وصوت. زي مثلا القطة اسمها كات وصوتها مياو، والكلب اسمه دوج وصوته هاو هاو. فاحنا هنا معانا اول حرف كابيتال ليتر، حرف الاي كابيتال ليتر وسمول ليتر، او نقول upper case and lower case. الحرف الاي A apple ant نملة، وسمول A apple ant angry. طيب يا ميس زينب، الحرف بيتكتب ازاي؟ احنا قلنا هنعمل 4 lines، 4 خطوط. اي كراسة بتجيبيها، انا بقول للماميز والميسات، اي كراسة بتكون فيها خطين. طب احنا هنزود خطين من عندنا، خيالي ماجيك، ايميج كده نتخيلهم، والماميز في البيت تعمله لابنها او بنتها خط وهمي، ويبقى اول خط فوق اسمه سكاي لاين، قلنا هيبقى النيم بتاعه سكاي لاين. 2 لاين هيبقى بلين لاين. 3 لاين جريس لاين. 4 لاين وورم لاين. والحروف الالفابيتا، في بعض الحروف بتوصل للسكاي لاين، بتتكتب على 3 حروف upper فوق، يبقى على سكاي لاين، تبدأ من سكاي لاين. في بعض الحروف بتنزل لتحت لعند وورم لاين، بتبدأ من بلين لاين وتنزل لورم لاين. ويلا بينا نشوف حرف الايه بيتكتب ازاي. حرف الايه احنا قلنا اسمه ايه، والساوند بتاعه طيب بيتكتب ازاي يا مس زينب؟ بنبدأ من فوق، ادي اتجاه الحرف زي ما احنا ما شايفين كده، اتجاهه بنعمل سلايدنج لاين 1 وسلايدنج لاين 2 وبعدين سليبنج لاين 3. طيب يا ميس زينب بتتكتب ازاي؟ بنبدأ من حرف من عند اللاين سكاي لاين، نبدأ سليدنج لاين وننزل لغاية جريس لاين، ونروح ادي سلايدنج لاين 1 سلايدنج لاين 2، نبدأ من فوق من سكاي لاين ننزل لغاية جريس لاين، ونروح عاملين سليبنج لاين كده اهوت. طيب ده كابيتال ليتر. طيب سمول ليتر بنعملها هاف سيركل او كيرف سيركل، كيرف خط منحني، او سيركل هاف سيركل، وبعدين نروح عاملين خط تاني كده ستاندنج لاين وننزل بيه لتحت. ده سمول ليدر بيبقى بين الخطين ما بين بلين لاين وجريس لاين. نعمله تاني كده، يلا معايا بينا ونروح. هنا مفيش عوض، بس هيكون بقى طفلك متعود على ال3 خطوط، بعد كده يبدأ يعمل لوحده، يكتب لوحده. نعمل سلايدنج لاين 1 سلايدنج لاين 2 وبعدين نروح عاملين سليبنج لاين، ادي كابيتال ليتر او نقول ابر ليدر. طيب بالنسبه للسمول ليدر الساوند بتاعه نعمل هاف سيركل كده، وبعدين نعمل ستاندنج لاين ونروح منزلينها كده ادي سمول ليدر. يبقى نقول حرف الايه في الالفابيتا، اول حرف نمبر 1 هنقول A apple، A angry، A ant، small A الساوند بتاعه يبقى كده احنا عرفنا شكل الحرف، اتجاهه بنكتبه ازاي، ماشي، وحجم الحرف الكابيتال او نقول الابر كيس واللور كيس،
وده بالنسبة لحرف الايه. واتجاهه بنبدأ الأول لكل ماميز بتبدأ من فوق لغاية تحت. نمبر 1 لاين و2 لاين، تكتب من 2 لاين ستاندنج لاين وبعدين سليبنج لاين 3 نمبر 3. A makes